بدي كل ما نحمل على جهة الاوتبوت مال المحولة، يبدي المصباح اللي موجود بالفوتو كبلر هنا بالداخل يبدي بالتوهج، وكل ما نسحب كهرباء عالية تبدي هذا يبدي بالتوهج وتزداد المقاومة مالته حتى ينطينا كهرباء عالية. وهنا بالجهة الثانية من الفوتو كبلر موجودة المستلمة، الكهرباء اللي راح تاخذها تزيد من شدة مقاومة هذه المستلمة، فتحولها لمن تقفل لنا البوابة، تزيد من البوابة هاي حتى تنطينا كهرباء تيار عالي للمحولة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عندي هذا المحول اللي هو من 220 فولت إلى 24 فولت، انطيته كهرباء 220 وفحصته بالفولت ميتر ما انطاني أي قراءة على الأطراف مالت المخارج مالته. بعد ما فحصته ما انطاني أي قراءة، فأول شيء جاب بالي هو بالطاولة الرئيسية الابتدائية اكيد ان اللي ضار بيه هو الترانزستور. بدي افحص اشوف الملف الفرايت موجوده بيه كهرباء لو ما موجوده. نفتح الادابتر. اغلب المحولات تكون بهذا الشكل، البدايه مالته دخول 220 يكون من فوق، والمخارج تكون منها على هاي الجهه من هذا الاتجاه. محول الفرايت هذا اللي موجود هنا هو العازل بين السبلاي الرئيسي بين الفيرست اللي هي الطبلة الابتدائية وهاي الطبلة الثانوية اللي موجودة هنا. إذا أفحص لازم يكون الفحص مالي من جهة الخط اللي مخليته الشركة. جهة الشركة عازلة الجهة 220 منها، والجهة الثانية معزولة اللي هي منها التحويل عليها الأمان، جهة الأمان اللي هي البارد دائما يكتبون عليها كولد، وهناك يكتبون هوت على أي طبلة موجودة بالأجهزة. حاليا الأجهزة الحديثة يخلون عليها هنا مكتوب هوت وهنا مكتوب عليها كولد، يعني حار وهنا بارد. هاي جهة حارة بها صعق وهاي جهة باردة. فالعزل اللي موجود هو موجود هذا الخط اللي هنا الأبيض موجود. أي تماس بين الطبلة الأولى وبين الطبلة الثانية ما موجود، باعتبار ان لان هنا طبلتين موجودات هنا. هذا هو ملف الفرايت اللي موجود هنا. بعض الشركات تخلي عليه هنا موجود هنا الفولتية مالته والامبيرية. على هذا الملف موجود هنا 24 فولت على 1.5 امبير. يتألف هذا الملف من جهتين، جهة معزولة مرتبطة بال 220 اللي راح اخليها على جهة الاعلى، هاي الجهة ال 220 ملف متصل هنا فقط، ما متصل اي اتصال بين الملف ال 220 وبين ال 24. ويكون الاتصال بين ملف ال 220 وال 24 فقط بالفوتو كبلر اللي موجود هنا. هذا المكون اللي موجود هنا، هذا الوظيفة مالته هو ينطي إشعار للجهة الثانية المجهزة. هاي الجهة هي المجهزة. هسه مثلا أنا راح أبدي فحص هاي المحولة وأشوفها تشتغل ولا لا. بعد ما وصلت ال 220 للمحول، هسه راح أركب الفولت ميتر على أطراف ملف الفرايت وأشوف موجودة بيه كهرباء لو ما موجودة. وضع السلكتر مال الفولت ميتر يكون على ال 200، لأن احنا القوة الخارجة الجهد الخارجي من المحولة هو 24، فدائما نخلي احتياط هو 200. وابدي اركب القراصات مال الفولت ميتر على واحد اطراف الفرايت، والثاني على الطرف الثاني المخارج مالات ملف الفرايت. اذا لاحظ الفولت ميتر قرانا 0 فولت، ما موجود اي فولت بالملف. بهاي الحالة الملف هنا ماكو عندنا احنا مشكلة بها الطبلة، اي مشكلة ما موجودة، وما نعرف هذا القسم اللي هو المحترق او هذا القسم. الكهرباء سكون، ملف الفرايت ما بيه اي جهد. فاكو عندنا منفذ ثاني، بوابة ثانية هي اللي راح تفتح لنا الجهد من ال 220 لل 24. البوابة هي الفوتو كبلر. الفوتو كبلر اذا ما يجي اشعار منه باجزاء من الملم من الفولت للبوابة مالته اللي موجودة هنا المشع، ما راح يفتح لنا فولت عن طريق ملف الفرايت، عن طريق المحولة اللي جاي من 220. شلون راح ننشطها؟ ننشطها ان احنا نحمل جهد على الملف مال الفرايت، نحمله بمصباح. ليش انا دائما اقول استخدم المصباح بكل طرق التشغيل؟ يعني بجهد
بمقاومة او بمصباح. المصباح شوف انت تكون اكثر دلالة لك. احول القراءة على ال 200 اي سي، ايضا ما اعطاني قراءة، لكن بالتحميل مال المصباح من نخلي عليه حمل بدت القراءة 5 فولت، انطانا 5 فولت اثناء التحميل. لكن بدون تحميل ماكو اي جهد يخرج لنا على الطرف الثاني، الطرف الثانوي للملف اللي هو اللي يجهز لنا به الاوتبوت مال المحولة. اذا هسه احنا الفوتو كبلر ما بيشي، لان اثناء التحميل انطى استشعار وحول على الفرايت ورجع لنا الكهرباء، الملف الاوتبوت المخرج انطانا كهرباء. اذا السويتش احتمال بالسلك الخارجي اللي هنا الجهد مال مخرج المحولة ما لقيت هسه اي كهرباء، الاوتبوت مال المحولة ما بي اي جهد موجود، اي فولت ماكو، وحتى استشعار هنا ماكو. اذا اكو عندنا قطع بالسلك هنا او المقاومة اللي موصولة، بس هنا ما موجودة اي مقاومة موجودة. هنا هذا مباشر على الدايود الطرف مال الترانزستور. اذا احتمال قطع بالسلك، راح نشوف القطع. وبعد ما وصلت السلك هذا السالب هو اللي كان القطع به، هسه راح ابدي افحص واشوف المخرج مال الملف منطينا كهرباء لو لا. افحص الطرف مال المخرج الاوتبوت مال المحولة واشوف ايش قد ملف الفرايت اللي موجود عليه الحمل هنا، 35 36 فولت. ملف الفرايت 36، وراح يمر عن طريق الدايود وتقل نسبة بالدايود وبالمقاومة، وبالناتج راح يطلع عندنا 24. الفكرة من العمل هذا كله هو ان الفوتو كبلر هو جزء مهم، وهو مكون مفيد جدا بكل الدوائر. طريقة فحصه وطريقة الاستشعار مالته هي كالتالي. لكن قبل ما اوضح الطريقة مالته، الفوتو كبلر موجود بهواي عندنا من كارتات الاجهزة واغلب الاجهزة. الفائدة مالته هو الفائدة ان يحافظ لنا على الاجزاء اللي موجودة، الترانسستورات والعقول والتامرات اللي موجودة بالجهة الثانية من ان تضرب، يعني ما يخليها ملامسة مباشرة مع الجهة الثانية. وايضا يمنع لنا الصعق اللي موجود بال 220، ما يخلي اي تلامس بين طرف المخرج وبين المدخل، بين الملف الابتدائي اللي موجود هنا وبين الملف الثانوي. وهذا يكون هذا مكان فوتو كبلر هنا، هذا شكله. تكون جهة النقطة هي جهة رقم الواحد، واللي بصفها هي جهة اللي هي رقم الاثنين. ايضا مقابله هنا الثلاثة وهنا الاربعة. الترقيم هذا اللي موجود هو 1 و2، هو الكاثود والانود اللي موجودات هنا هي عبارة عن ليد موجود هنا، مشع ليد يشتغل ينطينا كهرباء، ضوء ينطينا موجود على رقم 1 و2. الضوء ينطلق من هاي الجهة الى الجهة الثانية. هنا موجودة بوابة، البوابة هاي اللي موجودة هنا هي 3 و4، تستلم من الكهرباء، تستلم لنا الاشعاع تحوله، يعني نقول ترانزستور ضوئي راح يستلم لنا الاشعه يحولها على شكل يحولها على شكل مقاومه. المقاومه هاي تنقل للترانزستور اللي موجود هنا بهذا المكان، يفتح لنا البوابه يزيد بها الاحمال على الملف ويقللها عن طريق الثلاثة والأربعة اللي موجودات على الفوتو كبلر. هذا هو الشكل العام الرئيسي ماله، هذا شكل الفوتو كبلر. النقطة اللي موجودة على اليسار فوق بهذا المكان، هاي اللي موجودة هنا هي تمثل رقم 1، واللي بصفها رقم 2 هذا هو الليد اللي موجود هنا اللي ينطينا إشعاع يضرب على الجهة الثانية المستقبلة. لكن بين هاي الجهة وهاي الجهة أي تماس ما موجود داخل هذا العنصر الإلكتروني، ما موجود. هنا بالنص أكو عزل، فقط الأشعة تعبر من هاي الجهة إلى هاي الجهة. هاي بعض الكروت اللي تستخدم ايضا بالستلايتات او بالتلفزيونات، هذا ايضا موجود هنا بهاي الجهة، يعزل لنا ال 220 على باقي الفولتيات. ايضا يكون بهذا الشكل. وهذا كيرت اخر يكون بهذا المكان هنا موجود، هذا بهذا المكان. وهذا كيرت ايضا نوع اخر يكون هنا. والسؤال المهم والاهم، اذا تقول هنا موجود الفوتو كبلر هو راح يعزلنا بين 220 وبين باقي الفولتيات، شنو اللي موجود هنا
بين الدائرة، بين دائرة العزل بين ال 220 وبين ال 12 او ال 24 او ال 36. هاي كلها فولتيات. شنو الفرق؟ ليش اكو هنا اتصال اذا هنا اكو عزل؟ شنو هذا؟ هاي مكثفة هنا موجودة، المكثفة هاي نسبتها غير محدودة. هاي المكثفة هي فقط تنطينا استشعار للفوتو كبلر من هاي الجهة، شغل لنا الالكترونات. لان اذا ما موجود هاي ما راح يكون استشعار. وطبعا هاي مهمة، بعض الشركات ما تخليها. هذا الكرت هنا موجود ما مخلين بيه، هذا مجرد فقط فوتو كبلر، لكن الحساسية مالته بالرفع والخفض مو دقيقة. اما هذا يستخدم هو بداخل الستلايتات، هذا الكارت، وايضا يستخدم بداخل الثلاجات الالكترونية، موجودات بهذا المكثف. هذا المكثف هو قلت لكم يعطينا الكترونات، والالكترونات عبارة عن بروتون ونيترون، يعني الكترون موجب والكترون سالب. فاحنا اجسامنا تعتبر او البدن او كله يعتبر الكترون سالب، نيوترون، واللي ينقله لنا منه هو بروتون، اللي جاي ينقل عن طريق المكثف هذا الموجب ينتقل البروتون، وباقي الجسم نيوترون. فيصير عندنا نوع من الشحنة موجودة، هي اللي راح تشغل لنا الليد اللي موجود هنا، اللي موجود بهذا المكان. لأن على اعتبار ان هاي الجهة هي طافية ما موجود بها اي كهرباء، فقط هنا عندنا البروتون اللي موجود راح يعبر عن طريق المكثف او عن طريق ملف الفرايت. ملف الفرايت ينطينا بروتون، ينطينا الكترون نوع بروتون موجب موجود، لكن مو مثل ما اذا ضفنا المكثفات هاي اللي موجوده هنا، هاي وحده وهاي وحده. اذا نشوف الاتصال مالها راح اعطيكم اياه بهذا الشكل، موجوده بين جهه العزل ال 220، بين جهه العزل 220 وبين الفولتيه دي سي المنخفضه الثانوي، الملف الثانوي بهذا الشكل. عندنا هنا هذا مكثف موجود، وهذا المكثف الثاني موجود هنا ايضا. الملف الاخر اللي موجود هذا ايضا موجود به، مو نفس الشركه طبعا. اذا تقول نفس الشركه بخليته، لا مو نفس الشركه، شوفوا التصاميم وغيرها مو نفس الشركه. وايضا موجوده المكثفات هنا من اجل نقل البروتون من جهه لهاي الجهه لهاي الجهه. وهذا العزل اللي موجود هنا، هذا بين الملفين اذا تشوفونه موجود عندنا هذا الفوتو كبلر، وبصفه مقابله راسا المكثف اللي موجود، هذا العلامه مالته مثل ما تشوفونها هنا موجود. اللي موجود به موجوده اكو نقطه بالفوتو كبلر موجوده، النقطه هاي تدل على انه هذا الرقم 1، واللي بصفه هو رقم 2. رقم 1 و2 هو مكان الليد اللي جاي يشتغل، جهه الثانويه اللي تنطينا استشعار بوجود كهرباء وحمل، ويبدي يتوهج هذا الليد اللي موجود هنا على رقم 1 وعلى رقم 2، يبدأ بالتوهج تدريجيا. كل ما تزود الأشعة مالت الليد هذا تزيد المقاومة اللي موجودة هنا، وتزيد لنا فتحة البوابة اللي بيها الترانزستور يقوي الكهرباء الملف الفرايت، وملف الفرايت يعبرها للمحول الملف الثاني ويعطينا كهرباء زايدة، يعني يضيف لنا جهد زايد على الجهة الثانية. هذا اللي موجود بداخل الفوتو كبلر. موجود هنا هاي جهة الواحد واثنين موجود ليد، وجهة الثلاثة والأربعة موجود هو المستشعر الترانزستور الضوئي اللي يستلم لنا الالكترونات هنا، ويبدي يحولها على شكل مقاومة، تزداد المقاومة المة للترانزستور اللي موجود هذا هنا. يعني هذا الليد هو واحد واثنين بهاي الاتجاه اللي موجود هنا بالفوتو كبلر، موجود هذا الليد بهاي الجهة، وموجود ايضا ويا مقاومه. المقاومه تزيد لنا التوهج مال المصباح. عندما تزداد مقاومه المصباح والتوهج ماله ينتقل المن الاشعه، تنتقل على المستلمه هاي اللي هي تستلم الاشعه، وهي تعتبر مجمع للاشعه. هذا مشع وهذا مجمع هنا بهذا الشكل. فهذا من يجمع الاشعه هنا راح تزيد المقاومه، تزداد المقاومه على الاطراف مالت الفوتو كبلر، يحولها انه على شكل بوابه. البوابه يتحكم لنا بالبوابه هاي اللي موجوده هنا، هذا بوابه الترانزستور. هنا البوابه الجيت تفتح وتغلق الكهرباء عن ملف الفرايت، وملف الفرايت يبدي بزياده الفولت ونقصانه، عفوا زياده الامبير ونقصانه، يعني يعلي لنا التيار. كل ما يصير احمال زايده راح يعليه عن طريق
الترانزستور تحكم به البوابة اللي موجودة تحكم بها منها الترانزستور الضوئي. ما توجد اي احمال، يعني هنا عندنا الكاثود والانود ما عليه اي حمل، ما موجود اي توهج بالليد هذا، فيبقى منطفئ ما يعطينا اي استشعار الجهة الثانية المقابلة. فمن نبدي كل ما نحمل على جهة الاوتبوت مال المحولة يبدي المصباح الليد اللي موجود بالفوتو كبلر هنا بالداخل يبدي بالتوهج، وكل ما نسحب كهرباء عالية تبدي هذا يبدي بالتوهج وتزداد المقاومة مالته حتى ينطينا كهرباء عالية. وهنا بالجهة الثانية من الفوتو كبلر موجودة المستلمة، الكهرباء اللي راح تاخذها تزيد من شدة مقاومة هذه المستلمة، فتحولها لمن تقفل لنا البوابة، تزيد من البوابة هاي حتى تنطينا كهرباء تيار عالي للمحولة بهذا الشكل. وكل ما نخفض راح تنخفض وياه شدة الغلق مال البوابة. طريقة فحص هذا العنصر هو انك الجهة اللي بها النقطة تعتبر رقم 1 والصفة رقم 2 نفحصها كما ينفحص اي ليد عادي، ليد او دايود، نفس ما نفحص هذا الليد. نخلي الفولت ميتر على الدايود ونفحص الجهة هاي كأنما هو دايود. جهة راح تنطينا قراءة بهذا الشكل على اعتبار ان هي دايود، والجهة الثانية لما نعكس الأقطاب راح ما تنطينا أي قراءة بهذا الشكل. هاي جهة الواحد والاثنين اللي هي جهة الليد الدايود، الليد اللي موجود هنا. أما الجهة الثانية فهي ما تنطينا أي قراءة، بنخلي عليها الفولت ميتر بهذا الشكل، يعني ما انطانا أي قراءة. المكون هذا ما بيشي يشتغل، القراءة مالته صحيحة وما بيه أي عطل. الفحص اللي أجريناه هو بهذا الشكل، المستلمة تنفحص بهاي الجهة على اعتبار أن هي مستلمة، والجهة الثانية الواحد واثنين هي جهة الدايود اللي هي الليد تنفحص أيضا كما نفحص الليد بهذا الشكل. إن شاء الله تكونوا استفادتوا من هذا الموضوع، عرفتوا فائدة الفوتو كبلر، طريقة فحصها، وشنو الإشكاليات اللي يسويها أثناء فحصنا لأي دائرة أو أي طبلة باردة موجودة، وشون نتجاوز الفوتو كبلر إذا موجود شلون نحفزه. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.